هنحقي امسك دراعك. يا ريتك خدت حقك من زمان. جايه تاخدي حقك متاخر قوي يا حسنات. بس لقيته مستني. مين اللي جاي دلوقت؟ صبرك يا ام الحي. تعال في حضن امك يا كلب. حسنات. حسنات يا ام الحي. حسنات. اللي حرموني منها في الاول اتقابلنا في الاخر. جات عشان تطمن عليك. اهلا يا حسنات. اهلا بيك يا ام الحي. تعالي يا ولدي. اهلا بيك يا بنتي. كنت خابر انك جاي. كنت لازم اجي يا ام الحي. سمعت فاشل اللي حصل. انا قلت لهم ما تخبروش ام الحي. خير يا ولدي. كنت المحكمه والدنيا بحالي وما لقيتش قدامي غيرك انت. كل ده يجرى لك ما تقولش لامك يا رحيم. كنت خايف عليك يا ام الحيم. فت ولادك واخواتك. احكي لي يا ولدي. احكي لامك. زمان مش قلت لك انك انت اللي ما حكيتش. ما بقيش دلوقتي زمن الحكاوي يا امه. دلوقتي زمن الحساب. وقت الحساب جه. ربنا هيسامحني يا امه. انت طلبت من اخواتي يسامحوني عشان خايفه علي من حساب ربنا، مش كده؟ بعد اللي جرى لك ربنا غفور رحيم يا ولدي. انت مش قلت انك كنت ناوي تدي اخواتك حقهم؟ ربنا وحده دلوقتي اللي عالم حق مين عند مين. قولي لاخواتي انا مسامحهم لو هما اللي كانوا ظالميني. هما كمان ياما يسامحوني لو انا اللي ظالمهم. اخواتك عارفين انك حنين وصاحب الجميل. انا بخير يا حسنات ما تخافيش. ما عاوزت اشوف دمعتك دي. انت بخير يا رحي. وصيتك حسنات. اسكت. لو بتحبي نصحها يا ام الحي خلي بالك من حسنات. عشان خاطري اسكت. انت ليه عايز تقطع في قلبي وانت عارف ان ما عادش في حته واحده ماسكه بعضها؟ بصي يا ام الحيم، بصي شبكه حسنات ومعاها مهره. احكي لام الحيم قولي لها كيف فضلت على ذمه العمر ده كله بيني وبينك ربنا وانت بتقولي للناس شبكتي ومهري معاي. قولي لها. الليلة بعد العشاء حجيب لكم المعزول. ايوه ما دام عشت العمر ده كله وانت على ذمته والعهد اللي بينكم يبقى كتب الكتاب حلال. دلوها كم رحيم. كل شيء بأوانه يا ولدي. في هناك مطرح ولادي شافوه. ده مطرح حسنات. لو جرى لي حاجة. لا تعيشوا فيه انتوا التنين. تعيش وحسك في الدنيا بألف مطرح وانا عليا ليك الف سبع بلاد. بس انت تقوم بالسلامة. بكره من صباحية ربنا اروح لابويا والحاج عثمان اقرا لهم الفاتحة واروي الزرع والصبار. Thank you.
الويك يا ابو جابر. ايوه ساقعه مش كده؟ ايوه يا حاج. الحي بيحب ياكلها ساقعه. اروح اصحيه. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. حييم حييم فوق يا ولدي حييم. ولدي ولدي وعاشت حسنات 17 سنة في بيت المنشاوي جنب الحيم لحد ما ماتت واتدفنت جنبه. ما تخلفتش يوم واحد عن زيارته
عشان تروي الزرع اللي على قبره، وبدل البكا عليه كانت تغني له غنوته اللي كان يحبه.